مساء الخير يا كابتن خالد. معلش في عربيتي بس سمعت الجزء الاخير اللي انت سالتها. لا انا هنا مواطن مصري، سيبك من الزمالك وسيبك من الاهلي. تمام. البقيه في حياتك في القانون في مصر، البقيه في حياتك في الطهاره في مصر، البقيه في حياتك في العدل في مصر. للاسف الشديد انت بتتكلم عن رئيس، هو في انت عندنا رئيس وزراء، عندنا ويتحمل المسؤوليه. انت بقى اللي طلبتني، احنا عندنا راجل في غيبوبه يا خالد. لما ولادنا في طلبه الجامعه مش عارفين يمتحنوا، مش عارفين يخشوا الجامعه، ويقول لك مش هيخش الحرس الجامعي، وفي الاخر تدخل الدبابات. في الاخر دخل الدبابات. واحنا كنا بالاول يا خالد، وانا بعت له انذار على قد محضر للرئيس الوزراء ده، قلت له ولادنا بيموتوا في الجامعه، عملاء الكليه بينضربوا على قفاهم، رؤساء الجامعات بينضربوا على قفاهم، انقذ الجامعات. قال لك لا مش هعمل حرس جامعي. في الاخر دخل دبابات ومدرعات جوه الجامعه يا خالد. اثنين، هذا رئيس الوزراء. انا برضو هنا بتكلم كمواطن مصري، وربنا يستر بقى. وانت عندك القناه عندك مش ناقص، واحمد بهجت مش ناقص، ما عنده الاخ اللي اسمه جورنال الفجر ده، ولا الاخ عادل حموده، الناس بيشتموا فيه 24 ساعه. ونفسي يقول لي هو بيشتموا ليه. انا بعد كده بقول لك بيشتموا ليه. المهم البلد دي في حاله ضياع. النهارده لما الراجل جنرال لواء في كرداسه ياخد طلقه في اول ثانيه ويموت يا خالد، والسيد رئيس الوزراء الجنازه هتبدا بعد نص ساعه وبيلعب تنس ولا بينج بونج في نادي هليوبلس في الشورت والفانيلا. يا عم روح، ده الراجل ده جنرال لواء مات. يقول لهم وانا المفروض اروح، قعدوا يتحايلوا عليه عشان يروح. النهارده يا خالد لما انت شايف انه شوف الكويت والامارات والبحرين والسعوديه عاملين معانا ايه، لم يتحرك خطوه يروح للبلاد دي، وراح ديفوس، سافر ديفوس، يا رب يدفس فيها هناك. علشان هقول لك كلمه بقى عن طائر والقرار بتاعه. لما عبد الحليم علي كشف العملاء والمجرمين اللي اقتحموا من الدوله وسرق. الصوت راح. حاولوا تكلموني الاستاذ مشار مره اخرى، لان انا عايز اعرف قانونا هل بيمشي الدستور على قرار اتخذ قبل البتاع ولا لا؟ هل الانديه دي جمعيات اهليه خيريه لا تهدف للربح وذات نفع عام ولا لا؟ طيب سياده المستشار معلش ممكن تسمعني، عايز اسالك في نقاط. الو. طيب تقريبا هو في الدائري او حاجه، ولكن هل دلوقتي لو انا اتخذت قرار قبل الاعلان عن الدستور اللي هو كان الساعه 6:30 او حاجه، اللي هي اللجنه العليا، لو اتخذت قرار قبليها بساعتين او 3، ده بيجي مع الدستور الجديد ولا يعتبر قرار قبل الاعلان الدستوري؟ يا استاذ خالد بعد اذن سيادتك، لا انا بسالك سؤال قانوني بس. سيبك من القانون دلوقتي، مفيش قانون. اللي قالوا لي بيقول لك اصل الدستور بيتكلم عن جمعيات اهليه. لا الانديه جمعيات اهليه، دي جمعيات ملوخيه طبيخيه، ده جمعيات مش هقول كلمه فيها سفاله. هل الانديه جمعيات اهليه غير قابل لحلها، وان هي جمعيات خيريه ذات نفع عام لا تهدف الى الربح؟ يا فندم ده الانديه دي مالها مال عام، واللي بيسرق فيها بيروح نيابه الاموال العامه العليا. والمرحوم الملاح اللي ما عملش حاجه خد 7 سنين سجن ظلم اهو بقول لك، علشان صفر ناس مش عارف درجه اولى عملهم فيرست كلاس. يعني ده مال عام ما فيهوش هزار. لكن نرجع بقى للفساد، عصابه الفساد اللي اجتمعت في الفور سيزون ولقت وزير نظيف. انا مش عايز حاجه بتطهر ابو زيد بالك. وكل ما حد يتكلم، يعني اللي عندي جه يعمل بتاع ضد الاهلي قال لك اصل كان الانتخابات، طهر وزير اصله انتخابات. انت هنقعد نقول انتخابات وانتخابات؟ انتخابات ايه؟ ما تخلوكوا رجاله بقى وتتكلموا صح. هو السؤال يا ببلاوي، اللي جه في القرار ده فيه جرائم مال عام ولا ما جاش؟ تمام. الو. طيب كان في حاله طوارئ يا خالد تسجل خلاص. انا بقول لك اهو، الجرائم دي اللي موجوده يا استاذ خالد موجوده اصلا على الواقع. وفي اداره مال عام ولا ما فيش اداره مال عام؟ ادي واحد. اثنين، فين قضيه حسن حمدي ابي بلاوي؟ فين القضيه اللي فيها بكفاله 2 مليون جنيه؟ فين قضيه ابراهيم المعلم اللي في نيابه الاموال العامه نايمه بقى لها 5 سنين، اللي عمل الفيلم ده كله امبارح عن طريق نسايبه واصحابه؟ فين؟ عايزين نسال. انا بسال اهو ببلاوي، مش انت بتعامل نفسك رئيس حكومه؟ قول لي فين قضيه ابراهيم المعلم اللي فيها اداره مال عام؟ ولو انا بكذب دلوقتي قبلوا لي بلاغ فيها ملايين. فين قضيه حسن حمدي اللي فيها بكفاله 2 مليون؟ ولا في ناس فوق القانون؟
وفي ناس تحت القانون. ممكن اسال حضرتك سؤال يا سياده المستشار؟ هل الكابتن حسن حمدي ممنوع من السفر وايضا متحفظ على امواله؟ صرف اموال بالظبط كده لغايه دلوقتي. وبعدين انا يا خالد عايز اقول لك حاجه. قصتك انك بتاخد بطولات دي مالهاش علاقه انك انت مديت ايدك لمال عام. قصه انك وبعدين المافيا بتاع الاعلام اللي حواليه واللي عاملين يروجوا وطاهر ابو زيد غلط والافندي شرفانطح اللي عمال يلف على القنوات دلوقتي كلها عيب بقى يا جماعه لما تلاقي عندك وزير راجل ذكر وجدع بيحافظ على المال العام. طب ما انا كزملكاوي بقى مش انا ضد ممدوح عباس؟ ما ترجع ممدوح عباس. اشمعنى؟ ولا الزمالك هو الكخه اللي بياخد على قفاه؟ انا اللي بقول لك وبعدين ما انا اتحليت 4 مرات يا ببلاوي. يا فندم اللي مش عاجبه يروح محكمه. اللي لو انا في قرار طلع اروح محكمه، ولو جمعيه اهليه اتحلت يا فندم بروح محكمه. هو مش الاخوان المسلمين لما اتحلوا راحوا المحكمه ولا ما راحوش المحكمه؟ راحوا محكمه القضاء المستعجل وقالوا عملوا اشكالات. انما شغل البلطجه ده وشغل الطبطبه ده وشغل الشباب ما نزلش يا جماعه عشان زعلان عشان الولاد اللي اتحبسوا اللي سرقوا المستندات وشتموا مصر بيولعوا في مصر. لا الشباب نزل يا مصطفى يا جندي، الشباب نزل يا خالد يا يوسف، ما تروجوش هذه الاكاذيب. بس الشباب مين اللي نزل يا خالد؟ الاستفتاء الشباب المحترم اللي خاف على بلده. اما الشباب اللي بيولع بلده ما يلزمنيش خالص. وبقول للببلاوي من فضلك طاهر ابو زيد ده علامه من علامات. احنا عمرنا ما سمعنا خالد طاهر ابو زيد ده حرامي. طول عمره محتزم نفسه. اول مره في التاريخ وزير يطلع قرار رئيس وزراء بعد نص ساعه ناصر المدرسه يقول لك دي صلاحياتك. لا يا بص يا كابتن سياده المستشار، تتفق تختلف على شخصيه طاهر ابو زيد على قراره سليم او خاطئ، لكن في النهايه هسال سؤال واحد. هسال سؤال واحد يا سياده المستشار. كل رياضيين مصر اللي عاملين فيها دكوره دلوقتي كانوا بيروحوا الحزب الوطني. الوحيد اللي راح حزب الوفد وما راحش الحزب الوطني كان طاهر ابو زيد. بالظبط كده ايام النظام الاسبق. يعني كله كان بيتمسح في الحزب الوطني بما فيهم اعلاميين وفي اتحاد الكوره ورياضيين وكل حاجه ولاعيبه كوره واللي هم في المناصب الدوليه والكلام ده كله. الوحيد اللي طاهر ابو زيد طلع في الوفد. خالد في الوقت اللي كان حسن مصطفى بيتفسح في سويسرا والاخ شرفانطح متمرغ مع جمال وعلاء في الوقت اللي كان البدلاوي ما يقدرش ينطق طاهر ابو زيد. 25 يناير كان اول واحد في ميدان التحرير و30 يونيو كان اول واحد في الميدان ده طاهر ابو زيد. بس هم مش عايزين راجل، مش عايزين ذكر، هم عايزين ناس مخنثه زي اللي بيحصل في الجامعه عندنا يا خالد. عايزين ايوه ده يجي واحد يقول لك لا حرس الجمعيه تولع الجامعه سياده المستشار. النهارده مجموعه بتاع 20-30 واحد اقتحموا استاد القاهره وولعوا الشماريخ، يمكن يجيبوها لنا على الشاشه دلوقتي، ومن المفترض ان المباراه هتتلغي وتتحسب لحرس الحدود. بتشوف ده ليه وايه سببه رغم ان فرقتك هتخسر؟ لا ما تقوليش فرقتك يا خالد، دول مش زملكاويه. مفيش زملكاوي يا خالد يا هو عارف اللائحه بتقول لو اقتحمت ودخلت، خلي بالك لو دخلت واقتحمت فريقك يخسر 2 وهو كان كسبان 1. ولو تلاحظ بعد الحركه السافله دي الماتش قلب، خلي بالك. لا توترت وجهازك اتوتر لانه بقى خايف في اي لحظه يخشوا تاني الماتش يتلغي. الماتش قلب وانت شفته، انت راجل كوره وشفت الماتش قلب. وعلى فكره لابد ان الماتش يتلغي ويتحسب لحرس الحدود. انا بقول لك لان لابد ان تحترم اللوائح. دول مش زملكاويه واللي ما نزلوش الاستفتاء وبيقول لك يا مصطفى الجندي ابو جلابيه يقول لك اصل يا جماعه ونفع القنوات الشباب زعلان عشان الولاد المحبوسه. اي حد يرتكب جريمه يا اخي انا عندي 2 رؤساء جمهوريه في السجن وعندي 3 رؤساء وزراء في السجن. مين العيال دي اللي انت خايف منهم؟ شعب مصر يا خالد معلوش وصايه. شعب مصر نزل 30/6 اللي نزل يوم 3/7 اللي نزل يوم 26 يوليو اللي نازل 14 و15 ال 20 مليون الناس المحترمين دول مش محتاجين شويه عيال بتولع في البلد. انا مش محتاجهم يا جندي يا ابو جلابيه يا اللي مش عارف انت في امريكا بتعمل ايه. يا جماعه مصر بلد محترمه، اللي خان واللي باع واللي بيولع هيتحاكم، والا الناس فوق القانون ناس تحت القانون. سياده المستشار المعلومات اللي عندك النهارده قالوا ده مش الغاء للقرار، ده تجميد لحين العرض على الشؤون القانونيه، وخلال من اسبوع ل10 ايام هيتم الاعلان عن القرار الاخير. تتوقع ايه؟ يا بص يا خالد، ده اسمه المهلبيه في الملوخيه لما تيجي تعمل الطعميه. يا جماعه رئيس وزير في حدود صلاحياته. اللائحه بص
اذا كنت انت عمال النهارده تقول من اول يوم انا وزير عمل قرار لغيت صلاحياتي، انا خايف على رئيس الجمهوريه، ده رئيس الجمهوريه في الدستور مولود. طيب، على العموم بشكر سياده المستشار مرتضى منصور. نروح لقرارات مجلس اداره اتحاد الكوره بعد تعيين كابتن فاروق جعفر مديرا فنيا للاتحاد. يروح للبلاد دي وراح ديفوس، سافر ديفوس، يا رب يدفس فيها هناك، علشان هقول لك كلمه بقى عن طاهر والقرار بتاعه. لما عبد الحليم علي كشف العملاء والمجرمين اللي اقتحموا من الدوله وسرق. الصوت راح. حاولوا تكلموني الاستاذ مشار مره اخرى، لان انا عايز اعرف قانونا هل بيمشي الدستور على قرار اتخذ قبل البتاع ولا لا؟ هل الانديه دي جمعيات اهليه خيريه لا تهدف للربح وذات نفع عام ولا لا؟ طيب سياده المستشار معلش ممكن تسمعني، عايزه اسالك في نقاط. الو. طيب تقريبا هو في الدائري او حاجه، ولكن هل دلوقتي لو انا اتخذت قرار قبل الاعلان عن الدستور اللي هو كان الساعه 6:30 او حاجه اللي هي اللجنه العليا، لو اتخذت قرار قبلها بساعتين او 3 ده بيجي مع الدستور الجديد ولا يعتبر قرار قبل الاعلان الدستوري؟ يا استاذ خالد بعد اذن سيادتك، لا انا بسالك سؤال قانوني بس. سيبك من القانون دلوقتي، مفيش قانون. اللي قالوا لي بيقول لك اصل الدستور بيتكلم عن جمعيات اهليه، لا الانديه جمعيات اهليه، دي جمعيات ملوخيه طبيخيه، ده جمعيات مش هدول كلمه فيها سفاله. هل الانديه جمعيات اهليه غير قابل لحلها وان هي جمعيات خيريه ذات نفع عام لا تهدف الى الربح؟ يا فندم ده الانديه دي مالها مال عام، واللي بيسرق فيها بيروح نيابه الاموال العامه العليا. والمرحوم الملاح اللي ما عملش حاجه خد 7 سنين سجن ظلم اهو بقول لك، علشان صفر ناس كان مش عارف درجه اولى عملهم فيرست كلاس يعني. مساء الخير يا كابتن خالد، معلش في عربيتي بس سمعت الجزء الاخير اللي انت سالتها. لا انا هنا مواطن مصري، سيبك من الزمالك وسيبك من الاهلي. تمام. البقيه في حياتك في القانون في مصر، البقيه في حياتك في الطهاره في مصر، البقيه في حياتك في العدل في مصر. للاسف الشديد انت بتتكلم عن هو في انت عندنا رئيس وزراء، عندنا ويتحمل المسؤوليه انت بقى اللي طلبتني. احنا عندنا راجل في غيبوبه يا خالد، لما اولادنا في طلبه الجامعه مش عارفين يمتحنوا، مش عارفين يخشوا الجامعه، ويقول لك مش هيخش الحرس الجامعي، وفي الاخر تدخل الدبابات، في الاخر دخل الدبابات. واحنا كنا بالاول يا خالد وانا بعت له انذار على قد محضر للرئيس الوزراء ده، قلت له ولادنا بيموتوا في الجامعه، عملاء الكليه بينضربوا على قفاهم، رؤساء الجامعات بينضربوا على قفاهم، انقذ الجامعات. قال لك لا مش هعمل حرس جامعي، في الاخر دخل دبابات ومدرعات جوه الجامعه يا خالد. 2 هذا رئيس الوزراء. انا برضو هنا بتكلم كمواطن مصري وربنا يستر بقى، وانت عندك القناه عندك مش ناقص، واحمد باجت مش ناقص، ما هو عنده الاخ اللي اسمه جورنان الفجر ده، ولا الاخ عادل حموده نازل شتيمه في 24 ساعه، ونفسي يقول لي هو بيشتموا ليه. انا بعد كده بقول لك بيشتموا ليه. المهم البلد دي في حاله ضياع النهارده، لما الراجل جنرال لواء في كرداسه ياخد طلقه في اول ثانيه ويموت يا خالد، والسيد رئيس الوزراء الجنازه هتبدا بعد نص ساعه وبيلعب تنس ولا بينج بونج في نادي هليوبلس في الشورت والفانيلا. يا عم روح، ده الراجل ده جنرال لواء مات، يقول لهم وانا المفروض اروح، قعدوا يتحايلوا عليه عشان يروح. النهارده يا خالد لما انت شايف انه شوف الكويت والامارات والبحرين والسعوديه عاملين معانا ايه، لم يتحرك خطوه. والافندي شرفانتح اللي عمال يلف على القنوات دلوقتي كلها، عيب بقى يا جماعه لما تلاقي عندك وزير راجل ذكر وجدع بيحافظ على المال العام. طب ما انا كزملكاوي بقى مش انا ضد ممدوح عباس، ما ترجع ممدوح عباس. اشمعنى؟ ولا الزمالك هو الكوخه اللي بياخد على قفاه؟ انا اللي بقول لك. وبعدين ما انا اتحليت 4 مرات يا ببلاوي. يا فندم اللي مش عاجبه بيروح محكمه، اللي لو انا في قرار طلع اروح محكمه، ولو جمعيه اهليه اتحلت يا فندم بروح محكمه. هو مش الاخوان المسلمين لما اتحلوا راحوا المحكمه ولا ما راحوش المحكمه؟ راحوا محكمه قضاء مستعجل وقالوا عملوا اشكالات. انما شغل البلطجه ده وشغل الطبطبه ده وشغل الشباب ما نزلش يا جماعه عشان زعلان عشان الولاد اللي اتحبسوا اللي سرقوا المستندات وشتموا مصر بيولعوا في مصر. لا الشباب نزل يا مصطفى يا جندي، الشباب نزل يا خالد يا يوسف، ما تروجوش هذه الاكاذيب. بس الشباب مين اللي نزل يا خالد؟ اللي استفتى الشباب المحترم اللي خاف على بلده. اما الشباب اللي بيولع بلده ما يلزمنيش،
ما يلزمنيش خالص. وبقول للببلاوي من فضلك طاهر ابو زيد ده علامه من علامات، احنا عمرنا ما سمعنا خالد طاهر ابو زيد ده حرامي. طول عمره محتفظ بنفسه. اول مره في التاريخ وزير يطلع قرار رئيس وزراء بعد نص ساعه ناصر المدرسه يقول لك دي صلاحياتك. لا يا بابا. بص يا كابتن سياده المستشار، تتفق تختلف على شخصيه طاهر ابو زيد، على قراره سليم او خاطئ، لكن في النهايه هسال سؤال واحد. هسال سؤال واحد يا سياده المستشار. كل رياضيين مصر اللي عاملين فيها دكوره دلوقتي كانوا بيروحوا الحزب الوطني. الوحيد اللي راح حزب الوفد وما راحش الحزب الوطني كان طاهر ابو زيد. بالظبط كده. ايام النظام الاسبق يعني كله كان بيتمسح في الحزب الوطني بما فيهم اعلاميين وفي اتحاد الكوره ورياضيين وكل حاجه ولاعيبه كوره واللي هم في المناصب الدوليه والكلام ده كله. الوحيد اللي طاهر ابو زيد طلع في الوفد. خالد في الوقت اللي كان حسن مصطفى بيتفسح في سويسرا والاخ شرف انطح متمرغ مع جمال وعلاء، في الوقت اللي كان الببلاوي ما يقدرش ينطق طاهر ابو زيد. 25 يناير كان اول واحد في ميدان التحرير و30 يونيو كان اول واحد في الميدان. ده طاهر ابو زيد. بس هم مش عايزين راجل، مش عايزين ذكر، هم عايزين ناس مخنثه زي اللي بيحصل في الجامعه عندنا يا خالد. عايزين ايوه ده يجي واحد يقول لك لا الحرس في الجامعات تولع الجامعه بجد. سياده المستشار النهارده مجموعه بتاع 20-30 واحد اقتحموا استاد القاهره وولعوا الشماريخ، يمكن يجيبوها لنا على الشاشه دلوقتي، ومن المفترض ان المباراه هتتلغي وتتحسب لحرس الحدود. بتشوف ده ليه وايه سببه رغم ان فرقتك هتخسر؟ لا ما تقوليش فرقتك يا خالد، دول مش زملكاويه. مفيش يا خالد. هو عارف اللائحه بتقول لو اقتحمت ودخلت، خلي بالك لو دخلت واقتحمت فريقك يخسر 2 وهو كان كسبان 1. ولو تلاحظ بعد الحركه السافله دي الماتش قلب، خلي بالك. ليه؟ لا توترت وجهازك اتوتر لانه بقى خايف في اي لحظه يخشوا تاني الماتش يتلغي. الماتش قلب وانت شفته، انت راجل كوره وشفت الماتش قلب. وعلى فكره لابد ان الماتش يتلغي ويتحسب لحرس الحدود. انا بقول لك لان لابد ان تحترم اللوائح. دول مش زملكاويه واللي ما نزلوش الاستفتاء ويقول لك يا مصطفى الجندي ابو جلابيه يقول لك اصل يا جماعه ونفع القنوات الشباب زعلان عشان الولاد المحبوسه. اي حد يرتكب جريمه يا اخي، انا عندي 2 رؤساء جمهوريه في السجن وعندي 3 رؤساء ده مال عام ما فيهوش هزار. لكن نرجع بقى للفساد، عصابه الفساد اللي اجتمعت في الفور سيزون ولقت وزير نظيف. انا مش عايز حاجه بطاهر ابو زيد، خد بالك. وكل ما حد يتكلم يعني اللي عندي جه يعمل البتاع ضد الاهلي قال لك اصل كان الانتخابات طاهر ابو زيد اصله انتخابات. انت هنقعد نقول انتخابات ايه؟ ما تخلوكوا رجاله بقى وتتكلموا صح. هو السؤال يا ببلاوي اللي جه في القرار ده في جرائم مال عام ولا ما جاش؟ تمام. الو. طيب كان في حاله طوارئ يا خالد تسجل خلاص. انا بقول لك اهو الجرائم دي اللي موجوده يا استاذ خالد موجوده اصلا على الواقع. وفي اداره مال عام ولا ما فيش اداره مال عام؟ ادي 1 2. فين قضيه حسن حمدي ابي بلاوي؟ فين القضيه اللي كانت بكفاله 2 مليون جنيه؟ فين قضيه ابراهيم المعلم اللي في نيابه اموال عامه نايمه بقى لها 5 سنين اللي عمل الفيلم ده كله امبارح عن طريق نسايبه واصحابه؟ فين؟ عايزين نسال. انا بسال اهو الببلاوي، مش انت بتعامل نفسك رئيس حكومه؟ قول لي فين قضيه ابراهيم المعلم اللي فيها اداره مال عام؟ ولو انا بكذب دلوقتي قبلوا لي بلاغ فيها ملايين. فين قضيه حسن حمدي اللي فيها بكفاله 2 مليون؟ ولا في ناس فوق القانون وفي ناس تحت القانون؟ ممكن اسال حضرتك سؤال يا سياده المستشار؟ هل الكابتن حسن حمدي ممنوع من السفر وايضا متحفظ على امواله؟ صرف اموال بالظبط كده لغايه دلوقتي. وبعدين انا يا خالد عايز اقول لك حاجه. قصتك انك بتاخد بطولات دي مالهاش علاقه انك انت مديت ايدك لمال عام. قصه انك وبعدين المافيا بتاع الاعلام اللي حواليه واللي عاملين يروجوا وطاهر ابو زيد غلط